هفة بهفة يا ملهوف، في سرها يدك يطوف، وعجب لحال المهافيف، هفة غريبة لها شوف. هفة بهفة يا ملهوف، في سرها يدك يطوف، وعجب لحال المهافيف، هفة غريبة لها شوف. في غيركم ألف هفة يحتاجها الطب وصفة، في غيركم ألف هفة يحتاجها الطب وصفة، حكمة بسيطة تصحي باقي البشر بحلى طرفة. هفة العقل سهلة، ضميرك إذا اهتف في قتلى، هفة العقل سهلة، ضميرك إذا اهتف في قتلى، أما ضميرك إذا اهتف فالحال يا صاح. أنا يا نعمان، فاكر البدلة دي؟ ايوه فاكر. يا نعمان، البدلة هذه في بها أحلى ذكرى حياتي. ورجعنا لأحلى ذكريات، مو من أحلى ذكريات. تسلم. الله يسلمك. تعرف يا نعمانتي، يا عيونه، والله أنا ما كنتش مصدقة إنك بترجع وبنتزوج. عيب نعمل لدي كلمة وبعد كلمته أنا اللي سلحته القرية يجيب الفلوس ورجعته. يا نعمان، والله لما سمعت إنك سافرت قلت يا ريت ونعمان كان شلني حتى ببلاش، كان كفيني حبك ليالي. من ذلك الحمد لله احنا قد تزوجنا واحنا تحت سقف واحد. الحمد لله. وانا اوعدك انه اول ما اوقع المبايعات اوقعهن واشل الدركتلات والشيولات والهذو ومزمه ويمشي العمل بس شويه، بس ما يتحرك العمل شويه اوعدك ان انا افعل لك بيت بالمدينه ان شاء الله. يعني بتشلينيش معك القريه يا نعمانتي؟ كيف اشلك معي القريه؟ مش احنا اتفقنا يا روحي يكون سكتة وما نشيش ام عبد الفتاح تدرين هي كيف؟ وبعدين انت ترجعي لي انا وانا اشل المعدات للقريه وانا راجع لا تقلقي. يعني برجع تاني العقلان زوج اختي فحصو ودحصو هانا توليا والاختي. شوف انا شو اقول لك، لا تعكريش المزاج. شوفي انا معيك انه عقلنا هذا الضفيط مليل الزبيل انا داري، لكن بينه حاجه حلوه واحده بس، انه لو ما هو ما كنت اتعرف عليك ولا اتزوجك. صدقي نعمانتي؟ ايوه. الله، مو هذا التليفون يا نعمانتي. اسالك بالله زعل ما عرفاني. مو اشتياق. الو، منو هذا الزفت؟ منو الحيوان هذا الذي يعني يتصل الحين وهو داري ان انا عريس؟ ها؟ من؟
ها عقلان، هاتوا. أهلا يا عقلان. ولا تكون نسيت شيء ولا بعض شيء؟ ها كيفه؟ الآن أسألك بالله، يعني هو وقته الآن؟ ملا كيف يا عديل كيف؟ أنت عارف إنه يعني أنا الآن عريس ودحين وقته هذا. كيف مش وقته؟ دول أجانب ما يعرفوش عريس مش عريس. لازم توقعهم بعدين بتروح الصفقة وصفقة هلا. وبعدين لا تنساش إنك جيت عشان تجارتك وعشان فلوسك وعشان مصالحك. أنا اللي زوقتك فوق البيعة. تمام خير. ملا هلا هنا الوراق والفواتير. ايوه هلين دي الورقة حق البومبا، ودي الورقة حق التراكتور الشيوال، وهذه فاتورة منظومة الري. كلهن هذان كلهم. تمام. مو باك مالك؟ ولا اشوف بس. ملا احنا ما هذه الاسعار ما اتفقناش عليه. كيف ما اتفقناش؟ مش قلت لي انا اصلح لك مبيعات خاصة عشان تعرف طحن صير تعرف. ايوه. وبعدين اصبر. وهذه المبيعات الاصل اللي فيه بالارقام اللي بقى تدفعها. دي بس علشان فواتير المضروبة. ايوه صح. مالك تشوف انا؟ ولا خلاص. تمام. اسمع انا شو اقول لك. ايوه قول. انا ما اوقع الا فوق بضاعتي. اوقع واستلم البضاعة وانتم تستلموا الفلوس على طول. هو ده تمام، هو ده المطلوب. خلاص ثواني وانا عندك. الله معك. أجاوش يضحكوا على عقلي، لكن والله ما وقع إلا فوق بضاعتي. أنا قدني دارية ما حد يقدر يزيد عليك يا نعمانتي. بس إيش بتخرج الحين يا نعمان؟ أيوة نقاش يا نعمان نحن عرايس. ملا شوفي، المشروع هذا هو اللي جمعنا وخلنا نتزوج وخلنا نجتمع بالليل الحلق هذه. طيب يا نعمان مش هم وكالة؟ يعني تقدر تروح لهم بأي وقت تاني، مش لازم الآن يا نعمان. لا شوفي، أنا بالنسبة لي أنا ما شليتوش من الوكالة، أنا شليته الأدوات من شركة تشتي تبيع حق الأدوات بسعر رخيص وبسعر حلال، ومنه يعني يوفرك حق الزواج هذه. ولا كناش متزوجيك. يلا قومي ادي الشنطة اللي بين البياس. ولا اقول لك لا والله ما تقومي انت عندي ضيف انا شاقوم. فين الشنطة الثالث؟ ما في الشنطة الثالث، هذا الشنطة التنتين اللي طلعوهم. بس الشنطة الثالث اللي بين الفلوس. ما في الشنطة الثالث في فلوس يا نعمان، طلعوا التنتين الشنطة وانا بس. وشنطة ثالث؟ اين الشنطة الثالث؟ اللي بين الفلوس، الشنطة. اقول لك ما فيش غير دونة. كيف ما مش غيره؟ الناس يأكلوني بفلوسهم. لا تجننيش. قومي ندور سوا. اين طلعوا الشنطة؟ اسمعي يا بنت الناس، اسمعي، انت ضروري تروحي بيت اختك لما ندور الفلوس والسارق. انا ما بارحش بيت اختي. ايش اللي معك القرية يا نعمان؟ قرية فين قرية؟ اصحاب الفلوس لهم شي يحبسوني، مرتيش تقتلني. انا ما بسيبكش، بروح معك حيث ما تروح. نعمان قدري هو قدرك، واللي مكتوب لك مكتوب لي. وبعدين الذهب والشبكة اللي انت جبت لياتهم بنبيعهم ونعيش منهم يا نعمان، لما نلاقي السارق ولو ما لقيناهوش نعيش بهم لما يكتب لنا الله الخير ان شاء الله. الله. وهي هذه
المصيبة اللي حصل لي وحولتني من مهندس زراعي لفرش بين مصحة مجاني. فقد غزال فقد. ها وانت ايش تهمني شيء؟ انا اللي فقدك، انا اهلي وفقدك جهالي انا، وفقدك كل ما معي وجلبك المصيبة لي. لا حول ولا قوة الا بالله. وانا ناقص مصايب، زج لبك لي مصيبة فوق ملقانا ملم مصايب. ما شاء الله ما شاء الله والشم. أهو صباح ثاني. هذا صباح العبود. لا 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 لا، أنا ما يعجبني هذا الوضع. كودنا في صبوح لعبود، غدا لعبود، عشاء لعبود. بس يا رجال، عبود ما بش معه حد يوقف معه، وبعدين ما حد يتحاكى من اللقمة. أنا ما تحاكيتش من اللقمة، لكن ياكل من أكل السجن مثل ما الناس يتمسجوني. وبعدين أنا أشتي أدراء للما صباح تصير بالأكل دائما. اعتبرها صدقة. لا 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 لا، هذه مش هي صدقة، هذا اهتمام كبير، اهتمام مبالغ فيه من الأستاذ عبود. لا يا رجال، لا تظلمش بنتك. بنتك قلبها كبير وتتعاطف مع الناس، وبعدين هي طلعت مثلك. لا. صباح الخير. يا صباح النور، يا صباح الورد. ها حبيبي سيري الصبحي وانا اجهز الصبح عبود. خلاص يما، عبود اليوم مش محتاج صبور. اشتكي تجيبي لي رقم انتهاء الحق الجمعيه. ليش؟ اليوم بسحب الجمعيه حقي من شان الكفاله، من شان اخرج عبود. ايوه كفاله وعبود وزلط. ماله بي؟ مالش انتي؟ جيلي انتي عسير الصرفة الجمعية اللي بتجمعيها لش فترة، ولا من تديها كفالة لمن؟ إنسان ما يقرب لش. بالعكس يما، عبود أصبح أقرب الناس لي. ما هو؟ طبعا بعدك بعد بي. عبود يما كان قريب مني، يما كان أقرب الناس بعد عني. عبود يما ضحى بنفسه من شان يخرج بنتكم شرفكم من السجن يوم الاختطاف. يما عبود لو ما كانش بلغكم إنه بنتكم كانت بالمصحة، ما الفاتني اليوم كنت موجودة معاكم، ولا الفاتني اليوم كنت على قيد الحياة. واليوم استكثرتم إنه يخرج من السجن، واستكثرتم كمان إنه أدفع له الكفالة. حرام عليكم يما. خلص يا بنتي، شيلي الرقم. تعالوا شوف هاك. اي والله تتغير يا رجال، تقول معاك. اي لو كتاب المجدع على عقل مقاد. وذا يا حجة، أنا قصدي يعني بدل من هاك الآن وقت واحد يرسخ شوية، صح ولا أنت؟ ماما واحد يرسخ شوية يعني مش وقت الضحك، واحد الضحك مش حالة كثير. جاي يرسخ قم ضحك. ما تفعل. اضحك تقتل بحاك. لو ما نسمعها. ها سمعني. احنا نسي من اوله ولا؟ ضحك هذا. اي سالك يا عاي. الكتاب هذا كم بينه ورقات؟ هذا بين 10,656 وهكذا. ايوه 56. يلا 656 نقطة. ايوه بس لو نقراها على واحد كم جهلنا؟ بدنا نقف عن بعض. كل واحد وحظه. ادينا بالرقم. ايوه الرقم افضل. ايوه الرقم هذا اليوم ما فيش احسن. طيب لحظه. ايش رايكم في 316؟ اضحك. خليني اضحك على مو. راعي انا الحين نفتح نصيبه نفس ما يطلع له. يلا اطلع له.
القداد. راعي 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 419. انا ما مش حاجه تضحك. ما بك حاجه ما تضحك، كان راعي. لا ايوه انا حبه لبان. بب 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 913. هذا الدكتور طلع بالله عيد عيد سيبو 913. انا 13. دينا امتحان. والله شوفني قدامك الحق سعيد بس. دينا 913. دينا انا نكتة. انا بدي لكم نكته ضحكون نسيت. ايه نكته تحدي واحد منكم يضحك. هيا 517. مش 517. منذ 517 ممنوع على المساجين. على المساجد. مشاكل. مشاكل. طيب 519. سوقه. يابا سيبك منه، اترك عبود في حاله. ابشر يا عبود. رجالك الله بالخير. ها الضمانة وصلت. خليها تدخل. باقي. مو ضمانة. ايوه وصلت مع الدكتورة صباح. الضمانة حق يوصلها. ايوه. سراك بالله. لا اله الا الله. الضمانة حق يوصلها. ايوه. سراك بالله. لا اله الا الله. محمد رسول الله. خذ خرج. متأكد؟ نعم متأكد مع الدكتورة صباح. قل النتن هذا ابن النتن. الضمانة وصلها حبيبي. الضمانة وصلها. 517 على عينكم 517. يعني 517. والله اني 517. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيفك دكتورة؟ تمام الحمد لله، كيف حالك؟ الله يحفظك دكتور الحمد لله. ما ابو شاكر. اذا هي الضمانة. فوق عسكري. فوق. عسكري. مدام. المعذرة منك يا دكتور، الضمانة ناقصة، باقي ضمان المكان اللي كانوا. المعذرة منك يا فندم. قلت الضمانة مو ناقصة. المعذرة منك دكتور. الضمان يعني عن شركة السجن. أكيد يا أبو. المعذرة من اخوان المشاهدين. مش معقولة انهم ما يلقوش نعمان في عدن، هذا قدوجنا. نعم. طيب فين رجالكم الواصلين اللي قلتوا حيطلعوه من تحت الارض؟ رجالنا فتشوا في كل مكان، ما خلوش مكان الا فتشوه. فتشوا بعدن، فتشوا بلحق، وانت عارف حتى الدولة ما قدرت تقبض عليه. ما دام نعمان ضاع من رجال الشرطة والدولة وما قدروا يلقوه، ما بش قلق، ما بش علينا خوف من نعمان. يا أخي ما ناش خايف من نعمان، أنا خايف من غبائكم أنتم الاثنين.
ما تقلقيش يا دكتورة، بسيطة ضمانة عبود، أنا بقول إنه يشتغل عندي بالمكتب. طب حلو، يلا نتحرك. نتحرك فين؟ مش وقته عبود الآن يا دكتورة. المهم الآن نروح نشوف التحقيقات وصلت فين. لا نعمان ولا الذاكرة ضيروا. ليش يا أستاذ؟ أكيد نعمان بيكون عند أهل زوجته بعدن. طيب بعدن فين بعدن؟ ما حد داري بأي معلومات عن أهل زوجته غزال. أذكر مرة يا أستاذ خالة غزال أخذت تليفوني أكثر من مرة وكانت تتصل، بس أعتقد إنه كانت تتصل بنت أختي. حلو، معك الرقم؟ للأسف لا، الرقم بالتليفون الأول اللي سرقوه المجرمين يوم اختطفوني. طيب خير خير إن شاء الله. حاولي تتذكري يا دكتورة، فين كانت غزال تتصل بالرقم؟ يعني مثلا كانت تجي لعندك للعيادة تاخذ التلفون وتتصل، ولا بأي مكان تلاقيك تاخذ التلفون تتصل؟ لا، كانت دايما تاخذه داخل البوفية. بالبوفية. طيب يعني أبدا ما حصلش إنها جت لعندك للعيادة وأخذت التلفون واتصلت من مكتبك من العيادة؟ أذكر مرة على ما أعتقد إنه حسام أجا أخذ التليفون وقابله لداخل البوفية. إذا الرقم بيكون بالبوفية يا دكتورة، بس فين بتكون كاتب الرقم؟ أيوة أذكر فين كاتب الرقم. طيب خلاص نروح نبلغ النيابة وهي بتقوم بعملها. طب يلا يلا. محوشي محلقي ما يعرفوشي إن معكم عمل ولا ماشي، هتخلوا الفندق يشوف عمله، ما لكم هكذا بهدلتوا بنا. حي الله يا رجل، او بتدور ولا البش مهندس نعمان داخل التوالي. كيف؟ انا امين المسؤول المالي والاداري هنا. خلي ينتظر خارج المكان من عملنا، يلا خلي ينتظر يلا. كر من عيني، قص كل واحد منكم، يلا مخرج. حركي. يا طبيعة تليفونك يرن. خلاص أنا بجيبها لك. خلاص أنا على جواب أنا. وهذا رقم منو؟ أيوه. الو، هذا تلفون الاخت ظبيه. ظبيه من؟ بعدين ما درك باسم مرتي. عفوا يا اخي لا تفهمني غلط، انا من بلاد خال زوجتها غزال. زوج خالتها غزال؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. بلاد زوجتها خالتها غزال. أنا الرجال حالب به ومرته كذبت على أصحاب البلاد. أنا ما ارتحت للرجال هذا من أول ما جاء. شكل التبور بعده. حاضر يا ضبيع، كذا بيجمع لي أصحاب البلاد. اسمع يا أبي روحي، يا الذي من بلاد زوج خالتها ضبية مدري غزالة، ولا مش من بلاد زوج خالة غزالة. اسمع، أنا ما بنعزمش حد، وبيتي صغير، بيتي ما هو لا فصل وحمام، غرفة وحمام. وبعدين يا أبي وروحي مرة ثانية لا تصلش على هذا الرقم، تمام؟ وبغير قلة أدب. استغفر الله العظيم واتوب إليه. استغفر الله العظيم. كذاب تصلولش يا ضبية، ها؟ زوج ضبية من عيني يا ضبية. من البلاد هذا اللي حصل. انا اكون خايف منه، هذا كله بسبب الداخل،